عشان تعرفوا ان انا جايبه لكم سر النهارده بيخلي الفطير مورق من غير ما تتعبوا في فرد ولا توريق. مكون سحري كده غريب، اول مره حد يحطه على فطير ويطلع بالجمال ده وبنفس التوريقه الحلوه دي، وكمان مش بيحتاج فرن. احنا بنسويه على البوتاجاز من فوق وفي 3 دقايق بتكون الفطيره استوت. شايفين الجمال والتوريق والطعم ايه؟ يجنن. عايزين نشوف الجمال ده احنا عاملينه ازاي؟ شايفين طري ازاي وريحته خطيرة؟ لأن أنا لما بحط مادة دهنية بحط 3 مكونات على بعض عشان يدوني الطراوة والريحة والجمال ده. يلا بينا نشوف عاملين ايه. جبت 300 جرام دقيق، هنخلهم الأول كويس قوي. النخل ده مهم جدا عشان يبقى الدقيق مفرفر كده. هنحط معلقة سكر صغيرة، نص معلقة ملح، معلقة بيكنج باودر صغيرة ممسوحة، وبقلب المكونات الجافة الأول كلها كده مع بعضها لحد ما تختلط تماما ببعضها. ببتدي احط المية حبة حبة لحد ما يتعجن العجينة. يعني ما بحطش المية مرة واحدة وبعدين ما فيش كمية مية معينة، لان كل كمية دقيق بتحتاج شوية مية او كمية مية معينة. يعني ممكن شوية دقيق ال 300 جرام دول يحتاجوا 3/4 كوباية او نص كوباية او كوباية، على حسب الدقيق ما ياخد ويتعجن في ايدي ويديني عجينة ناعمة وطرية. بنضف ايدي كويس قوي كده، لان العجينة بتاعة الفطير لازم تتعجن كويس جدا. نقعد نعجن فيها يجي 10 دقايق كده لحد ما تبقى طرية ولينة كده في ايدينا، ونيجي نمطها كده نحس ان العجينة بتمط في ايدينا. يعني مش اول ما نشدها كده تتقطم، لا بتمط كده في ايدينا. باخدها انا دلوقتي، المفروض ان انا بقعد التها كويس قوي قيمة 10 دقايق كده. او لو عندي عجانة ممكن احطها في العجانة 10 دقايق، هتطلع حلوة جدا. انا حطيتها في العجانة 10 دقايق، دي حاجة سريعة اسرع وتديكي نتيجة حلوة جدا وبسرعة. بصوا بعد ما بطلعها من العجانة بمطها، شايفين بتمط ازاي؟ مش بتتقطع في ايدي، مش بتتقطم. باخدها بحطها على المكان اللي انا هفرد فيه، بس بسيبها 10 دقايق او ربع ساعة ترتاح. بعد كده انا خدت 300 جرام، يا دوب انا عملتهم فطيرتين صغيرين، هقسمهم على مرتين. هاخد الجزء الاولاني، ابتدي ارش دقيق الاول عشان افردها بالدقيق. بوزع الدقيق كويس قوي عشان يبقى تحتيها كلها عشان ما تلزقش. زي ما انتوا شايفين كده بقعد افرد فيها في كل الاتجاهات عشان تبقى يا اما مستطيلة او مربعة وتديني الشكل اللي انا عايزاه. اقعد افرد كده على قد ما اقدر، وكل ما الاقيها لزقت ازود شوية دقيق تحت وفوق لحد ما ترق خالص في ايدي. طبعا انا مش عايزاها رقيقة جدا، يعني ايه؟ يعني زي ما انتوا شايفين كده السمك اللي انا هوصل له معاكم، وبتتفرد بكل سهولة لان الدقيق مخليها طرية وبيفردها بسرعة جدا. احسن ما احط عليها سمنة او زيت وافردها بالسمنة والزيت، احس انها بتتقطع في ايدي ومش بتبقى سلسة كده زي ما انا بفردها بالطريقة دي. انا بشتغل اهو بالراحة عشان تشوفوا الطريقة ازاي وهوصل لايه بالظبط. اقعد اقلبها كده، شايفين الرقية بتاعتها؟ سمكها رقيق برضو جدا. هقعد اكمل فيها لحد ما نشوف ايه المكون الغريب اللي انا بحطه على الفطير عشان يخليها رقات وما تلزقش ببعضها وتديها طعم جميل جدا جدا. الطريقة دي أنا عرفتها من محلات الفطير اللي في دمياط، بيعملوا الفطير بالشكل ده وبيحطوا عليه المكون ده، تحس ان الفطير بيرق بسرعة جدا وبيبقى عامل طبقات كده ورقات، بيبقى تحفة بصراحة. هفضل أكمل فرد. طبعا هو مش متعب جدا، النشابة في ايدي مريحة وبيتفرد بكل سهولة. لأن العجينة أصلا لينة في ايدي.
بفرد كده بالراحة. شايفين هي بدأت ترق خالص. وركزوا معايا في الاخر، هنشوف احنا هنطبقها ازاي عشان نوصل لشكل الفطيرة المورقة اللي زي المشلتتة بالظبط. شايفين هي بقت رق ايه؟ السمك بتاعها رقيق جدا. بمسحها بالسمنة كويس قوي، وبجيب بقى المكون السحري اللي بيخليها على شكل رقات وبتبقى مورقة ولذيذة جدا. عندي نشا، برش رشة نشا خفيفة جدا زي ما انتوا شايفين كده، وابتدي اطبقها كده بالراحة. وكل جزء اتنى ومعليهوش سمنة بحط عليه سمنة. انا نسيت احط نشا، فانا هشيل دي وارش رشة نشا صغيرة عشان يبقى الفطير مورق. هحط رقة سمنة برضو تاني. دي سمنة على زيت على سمنة بلدي، يعني سمنة نباتي على شوية زيت صغيرين على شوية سمنة بلدي عشان تديني طعم حلو قوي. كل طبقة بعملها وبتنيها بدهنها سمنة وبرش عليها شوية نشا واشيلها على جنب ترتاح بعد ما ادهنها كده من فوق، واسيبها ترتاح ربع ساعة و10 دقايق على ما اعمل الجزء التاني. اشيلها في صينية على جنب عشان ما تلخمنيش وانا بشتغل. التانية انا فردتها اهو، شايفين السمك بتاعها شكله ايه؟ رقيقة جدا اهي. هحط عليها سمنة ونشا واتنيها بنفس الطريقة الاولانية. مش بتتقطع خالص ولا بيجرالها اي حاجة. وطريقة التسوية بتاعت الفطير برضو مهمة جدا ان انتوا تعرفوا الطريقة ازاي عشان تطلع مورقة وحلوة زي ما احنا شايفين صورها في اول الفيديو. خلاص كده تمام. همسحها كلها بشوية سمنة واعملها بنفس الطريقة الاولانية. كده انا عملت الاتنين، اغطيهم يريحوا 10 دقايق وبعد كده ابتدي اسويهم. هجيب طاسة سخنة على النار، والطاسة بحط فيها اي مادة دهنية، ممكن معلقة سمنة او معلقة زبدة. الاول انا هفرد دي فردة بسيطة عشان الرقات ترق اكتر من الاول، يعني الرقات تبقى رقيقة جدا. فردة بسيطة كده وبالراحة. خدت الشكل المربع اهي او المستطيل، وبالراحة خالص عشان السمنة ما تطلعش منها. كده بقى سمكها كويس. هاخدها على ايدي كده، وادي الطاسة السخنة حطينا فيها معلقة سمنة صغيرة قوي او معلقة زبدة، وبلاش زيت عشان الزيت بينشفها. ممكن مسحة زيت بالفرشة خفيفة جدا يعني. كده انا رققتها خالص. ابتدي احطها على الطاسة وهي الطاسة سخنة جدا. احس انها بدأت ايه تبقبق. هغطي عليها 3 دقايق. اشيلها الاقيها بقبقت وجميلة ازاي. هقلبها على الناحية التانية واسيبها كمان 3 دقايق. شايفين لونها؟ لونها ذهبي الجميل ده. كده بقت تحفة خطيرة. اول ما نطلعها من على النار لازم نغطيها بكيس نايلون وقماشة علشان تفضل طرية لحد ما تبرد. لونها يجنن. هنغطيها بقى كده ونسيبها على جنب لحد ما تبرد خالص، ونشوف بقى بعد ما تبرد. شايفين لونها وجمالها وطرية ازاي ومورقة وحاجة كده لذيذة جدا جدا ورقات تحفة. ألف هنا عليها.